السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله هو يوم الاثنين. أول شيء بغيت نشكركم بزاف على التعليقات ديالكم وعلى التفاعل ديالكم مع الفيديو اللي حطيت البارح. هو في الحقيقة أنا مني حطيت هذيك المقدمة كنت متخوفة أنني ما نكونش نجحت أنني نوصل لكم شنو بغيت نقول. الفكرة هو أن الإنسان واخا كيمر بالصعوبات كتيرة في الحياة ديالو، إلا كانت عنده الإرادة والعمل والاجتهاد والإيمان بالقدرات ديالو الشخصية والإبداعات ديالو الشخصية والمواهب ديالو الشخصية، وإلا كانت عنده الثقة في النفس ممكن يحصل ويكمل المشوار ديالو بالنجاح ويوصل لأي حاجة بغى يوصل لها. هذه هي الفكرة اللي بغيت نوصل لكم والحمد لله وصلات. فكنشكركم بزاف بزاف على التعليقات ديالكم، أنا قريتهم كاملين وكنحاول نجاوب على أكبر عدد، خصوصا الأسئلة كنحاول نجاوب على الأسئلة. إلا ما جاوبتكمش سمحوا لي بزاف. أنا كنحاول كنعمل أكتر من المستطاع ديالي، يعني تقريبا كنبقى ساعتين وأنا كنقرا في الكومونتير في التعليقات وكنجاوب عليهم. فعذروني إلا ما جاوبتكمش سمحوا لي بزاف. فنبداو بسم الله. اليوم ديالنا كيف ما شفتوا انا وجدت القهوه ديالي وسخنت طريف ديال الخبز، عملت شويه ديال الزيتون وشويه ديال العسل وشويه ديال الزيت وفطرت الحمد لله، جمعت الطابله. ودابا قبل ما غنخرج نعمل واحد الدويره، غنوجد واحد سالاد دريسينغز او بحال صلصه ديال السلطات، لانني كيف ما شفتوا كنوجد سلطات بزاف العشاء ودائمًا كياخدوا لي وقت، لأنني كنكون مزروبة أنني نعمل هاديك الصلصة باش كنسقيو السلطة. فقُلت علاش لا ما نوجدهمش، خصوصًا هادو ما كيوقع لهم حتى شي حاجة، ممكن نحتفظوا بهم في الثلاجة 3 أيام 4 أيام 5 أيام ما كيوقع لهم حتى شي حاجة. هنايا في واحد القريعة ممكن نستعملوا قرعة ديال الكونفيتور أو أي قرعة ديال الدجاج عندكم خاوية. عملت الخل ديال التفاح، واحد المقدار ديال 4 ديال المعالق كبار، والدوبل أو الضعف ديالو زيت الزيتون. عملت واحد نصف ملعقة صغيرة ديال الملح، ربع ملعقة ديال الفلفل الأسود. غنعمل هنا البصل أو الإشالوط اللي هو داك البصل الصغير اليابس، تقريبا واحد الملعقة كبيرة. غنعمل ملعقة كبيرة ديال السبولات الجافة، كتعطي واحد الطعم لذيذ بزاف لهاد الصلصات هادو. وأيضًا غنضيف هنايا شوية ديال المعدنوس اليابس، ممكن تستعملوا أي نوع من الأعشاب عندكم، الروزماري اللي هي إكليل الجبل، أي نوع من الأعشاب اللي عندكم واجدة، وخلطتو مزيان. وهنايا غنقوم بتحضير واحد صلصة تانية. هنايا عملت 2 معالق كبار ديال البالساميك، و4 ديال المعالق تقريبا ديال زيت الزيتون. نعمل شوية ديال الملحة وشوية ديال الفلفل الأسود، وغادي نعمل شوية ديال المطارد، أنا عندي هاديك المطارد حبوب، ممكن تستعملوا المطارد الصفرا كتجي أحسن من هادي. وغنضيف أيضا تقريبا واحد 4 د المعالق كبار ديال العسل. هاد الصلصة هادي كتجي لذيذة بزاف مع الورق ديال الخس اللي كيكون طري، أو ممكن مع السلطة ديال السبانخ ديال السلطات، لأن حنا في المغرب عندنا السبانخ شوية خاصو الطياب ما يصلحش في السلطات، ولكن كاين واحد السبانخ كيكون رطب كيجي زوين في السلطات. هاد الصلصة هادي كتجي مناسبة بزاف. المهم أنا وجدت هاد السلطات هادو وغنحطهم في الثلاجة وغنوجد راسي وخرجت. اليوم كانت الشميشة الحمد لله، ولكن كان البرد وكان الريح، هذا هو الوقت ديال البرد يعني شيء طبيعي. ولكن الحمد لله ملي شفنا الشميشة. بغيت غير نهضر شوية على واحد الموضوع كان الأخوات هضروا فيه بزاف في الفيديو ديال البارح، وهو الموضوع ديال الأطفال. بزاف ديال الأخوات قالوا ما عندهمش الأطفال وكيتسناو أنهم يولدوا ويكون عندهم أطفال. أنا إن شاء الله كنتمنى وكندعي معاكم حتى أنا الله يرزقكم الذرية الصالحة والله ييسر لي فيه الخير. حاجة واحدة بغيت نقول لكم، الإنسان هذا رأي ديالي الشخصي، ماشي أنا كنعطيكم مواعظ ولا أنا عندي خبرة في الحياة، أنا غير الرأي ديالي الشخصي. الإنسان ماشي ضروري يبقى يحط نفسه في هذيك الوضعية ديال الضحية، أن الحياة حرماتو من الأطفال وأنه مسكين وأنه
ويمشي للمحلات بحال دابا أنا كنت في هاد المحل ديال الحوايج وبانوا لي الحوايج ديال الدراري الصغار ماشي شي حاجة مزيانة أننا نبقاو نمشيو نعذبوا راسنا ونقولوا حنا ما عندناش الأطفال، حنا تحرمنا، حنا بالعكس الإنسان يقبل الوضعية ديالو ويشوف فيها الخير، وكاينة واحد الحكمة منا. أنا شخصيًا ملي كنمشي لهاد الحوايج وكيعجبوني هادشي ديال الدراري الصغار حلو وزوين كنشريه، لأن خوتي عندهم بزاف ديال الأطفال، إلا عجبتني شي حاجة كنشريها. والحمد لله كلشي فيه الخير، اللي عنده الأطفال فيه الخير، اللي ما عندوش راه عنده حاجات أخرى في الحياة الحمد لله. دابا مشيت للسوبر مارشي لقيت هاد الخس هذا كيتباع أشكال وأنواع، خديت منه واحد الرأس ديال الخس اللي هو هذا اللي الفوق غتشوفوه معايا منين نوصل للدار إن شاء الله، والأثمنة ديالو مناسبة ماشي شي حاجة غالية. هنايا أيضًا لقيت هاد الزرع هذا كيتباع مطحون، لأنني مشيت لهاد البلاصة اللي كيبيعوا فيها الزرع، بزاف د الأخوات سولوني منين كتشري الدقيق الكامل. كاين هاد البلاصة هادي فيها هو هذا واحد الدقيق أسود كيسميوه بالفرنسي، وهذا هو ديال الدقيق الكامل، وكاين النصف الكامل، وكاين الدقيق الأبيض العادي ديال الحلويات، ديال البريوش، ديال أي حاجة بغيتوها. أنا الحقيقة ما محتاجاش أي نوع من الدقيق إلا هذاك الدقيق الأسود لقيته وبغيت نجربه إن شاء الله في المرة الجاية منين نعجن. البلاصة ديال الزبدة في فرنسا معروف أن كاين خصاص في الزبدة، كاين غير جوج الأنواع، وعادةً هاد البلاصة هادي كتكون كلها عامرة بالزبدة، دابا ما كايناش، كاين غير المارغرين. وأنا عمري ما كنشري المارغرين، عمري في حياتي ما كنشريها، ولفت الزبدة البلدية ملي كنا صغار. وهنايا إن شاء الله بغيت نجرّب واحد الوصفة ديال الجبن الكريمي اللي هو فحال فيلادلفيا، لقيت واحد الوصفة في الإنترنت وغنجرّبها إن شاء الله، وغنشارك معاكم هاد الوصفة في الفيديو القادم، وأيضًا غنشارك معاكم الوصفة ديال الجبن اللي عملته داك المرة إن شاء الله إلا كتاب. هنايا جيت للدار، هاد الشي هو اللي شريت، لقيت هاد الكويسات هادو كيتباعوا حلوين بزاف ديال القهوة عجبوني، وشريتهم ماشي غاليين، كانوا أورو شي حاجة الواحد. هادوك الصغار ديال الإسبريسو، وهداك الكبير ديال القهوة اللي الناس اللي كيخلطوا القهوة مع الحليب فحالي أنا. وشريت القهوة ضرورية، شريت هداك الدقيق الكامل وهُما كيقولوا له الدقيق الأسود، قرعة ديال العسل، هذا غير ديال الماكلة عادي. وشريت كريم فريش، جوج ديال العلب، وهذا الياغورت الغريك اللي هو كيكون ما فيهش الما بزاف إن شاء الله للوصفة ديال الجبن. وشريت هاد الجبن هذا، أنا ما كيعجبنيش في الحقيقة ولكن شريته، وشريته للزوج ديالي. وهاد القطع ديال الدجاج الحلال ما كنشريهاش دايمًا، قليل غير مرة وصافي. وشريت العصير، وهذا نسيت الاسم ديالو هذاك اللي كنعملوه في الكسكسو، وواحد الخس أحمر، وراس ديال الخس اللي كنت قلت لكم عليه. هنايا بديت في الوصفة ديال العشاء، إن شاء الله غنحضر البيصارة اللي هنايا غسلتها مزيان وصفيتها وعملتها في الطنجرة، غنزيد عليها الماء بارد وغادي نشعل عليها ونخليها آآ ماشي طيب، ولكن باش تطلع لها هاديك حنا كنقولوا الكشكوشة أو هاديك الرغوة البيضا. نحاولوا العافية ما تكونش مجهدة بزاف باش هاديك الرغوة ما تغفلناش وتفيض. من بعد ما كنحسوا بها هكذا طلعت بزاف كنحيدوها بالمعلقة. ضروري ما نحيدو هاد الرغوة هادي، أولًا لأنها كيكون فيها بحال بقايا د الغبار اللي كتكون في هاديك القطاني، وأيضًا أنا قالوا لي مني كنت كنشوف الأم ديالي كطيب البيصرة، قالت لك هاديك الرغوة خاصها تحيد حيت هي كتكحّل البيصرة، كتجي البيصرة كحلة، فضروري ما نحيدوها. وأيضًا باينة فيها بحال إلا فيها في الشوائب، فيها الغبرة، يعني ضروري ما نحيدوها. وطبعًا التوابل ما كنضيفهمش دابا حتى كتحيدو ديك الغبرة، لأن إلا ضفناهم من الأول غيطلعوا للفوق وغنحيدوهم حتى هُما، يعني ما فيهم حتى شي فائدة. غنستمر بهاد العملية ديال إزالة هاد الرغوة هادي. وسبحان الله هاد الفول هذا دغيا طاب، يعني ما طفيت ما سديت عليه ما حتى شي حاجة، في الحين طاب.
هنايا شُفتو من بعد ما حيدت الرغوة زدت له شوية ديال الماء لأنه كان ناقص الماء، وزدت له نصف ملعقة ديال الملحة، وغنحك عليه 3 ديال الفصوص ديال الثوم، وغادي نضيف له ملعقة صغيرة ديال الكمون. ممكن تنقصوا إلا كان عندكم الكمون قوي بزاف يعني طري عاد طحنتوه، عملوا غير نصف ملعقة. وغادي نضيف شوية ديال السودانية اللي باقا هكداك غير مجروشة ماشي غبرة، وغادي نحرّك وغادي نخلي هداك الفول يطيب على راحته حتى نحس بيه إلا قيستو كيدوب. من بعد ما كنحسّو بهاديك البيصارة طابت مزيان، ضروري ما نعطيوها حقها في الطياب وإلا غيتمرّض لكم المصارن. من بعد ما كطيب مزيان كنطحنوها يا إما في الطحانة اليدوية أو في الكأس ديال الخلاط الكهربائي. أنا كنستعمل هادي حيت كتجيني ساهلة، يعني ماشي كترة الأواني، غير هادي صافي هي اللي كنعاود نغسلها، وصافي أنا طحنتها مزيان. هنايا حنا عندنا في ما عرفتش واش في العائلة ديالنا فقط ولا في المدينة ديال الشاون كاملة، ولكن أنا دائمًا كنت كنشوف الجدة ديالي كضيف الكرنب واللفت البيصرة وكيجيو لذاذ بزاف. ما نقدرش أنا ناكل البيصرة دابا بلا ما نضيف لها اللفت والكرنب. هنايا قشرت 2 لفتات صغار وقطعتهم على 4 وضفتهم، وأيضًا ربع واحد الراس ديال الكرنب صغير حتى هو قطعته قطع صغيرة وغادي نضيفو. والبيصرة كيف ما كتشوفوا باقا جارية يعني فيها الماء اللي غيطيب فيها هاد اللفت هذا والكرنب. غنغطي على الطنجرة وغنخليها طيب على المهل حتى يطيب هذاك الكرنب واللفت. هذا هو الماء اللي حيدناه كيف ما كتشوفوا كيكون كحل، يعني ضروري ما نحيدوه، هذه خطوة أساسية. وهنايا غنقدم إن شاء الله واحد الزعلوك مع هاد البيصرة هادي. كنشوي 2 حبات ديال الدنجال و2 حبات ديال الفلفل. ملي غادي نشويهم مزيان غنعملوهم في واحد الزلافة بحال هكدا ونغطيه البلاستيك الغذائي. اللي ما بغاش يستعمل البلاستيك الغذائي يحطهم فوق الطاولة ديال العمل ويغطيهم بالزلافة، يعني نفس العملية كيرجع عليهم الصهد أو السخانة وكتحيد لهم القشرة بكل سهولة. هنايا غنوجد إن شاء الله الزيتون مشرمل بالطريقة ديالي، يعني ماشي الطريقة التقليدية، هذه غير طريقة أنا كنعملها من راسي. هنايا كنستعمل الزيتون الأخضر اللي ما فيهش العظم ديال العلب العادي، كنشريها أنا في القراعي ديال الدجاج. ممكن طبعًا الناس اللي في المغرب يستعملوا الزيتون الطري اللي كيكون زوين هكداك بالعظم ديالو، كيكون صاين يعني كيكون باقي قابض راسو. هنايا هذا هو اللي متوفر عندي. ضفت هنايا تقريبًا كاين واحد 400 غرام ديال الزيتون، ضفت له 2 معالق كبار ديال القزبور والمعدنوس، ممكن تستعملوا القزبور فقط، وغنحك عليها 3 ديال الفصوص ديال الثوم. غادي نضيف واحد نصف ملعقة إلى ملعقة صغيرة ديال السودانية اللي ماشي مطحونة غير مجروشة هكدا حبيبات. ممكن تستعملوا الهريسة إلا بغيتوا أيضًا. أنا كنفضّل نعمل هاد التوابل هادي في بلاصة الهريسة، وضفت شوية ديال الكمون اللي أنا كيعجبني ممكن تستغناو عليه. وغنضيف أيضًا واحد نصف حامضة مرقدة. غنحاول نقطّع غير واحد الطريف بالمقص بلا ما نقيسو بيدي. هذا الحامض كنت وجدته العام اللي فات، ما بقاليش منه بزاف تقريبًا واحد 3 ديال الحبات. هاديك حيدت له هاديك الداخل ديالو يعني هاديك البابة اللي لداخل، وغنستعمل فقط القشر قطعته هكذا بالطول ومن بعد قطعته مربعات وغنضيفو على هاد الزيتون هذا. غادي نضيف أيضًا تقريبًا واحد 4 د المعالق كبار ديال زيت الزيتون، وغادي نحرّك مزيان هاد الخليط باش تندمج التومة مع القزبور والمعدنوس وأيضًا مع التوابل اللي حطيناها في هاد الزيتون هذا. وضروري ما نعملوه في قرعة ديال الدجاج ونحتفظوا بهاد الزيتون في الثلاجة، لأن فيه التومة وفيه القزبر والمعدنوس فضروري ما نحتفظوا به في الثلاجة وإلا غادي تولي هاديك التومة حارة وما يبقاش مزيان. المهم أنا هنايا غنوضعو في هاد القنينة ديال الزجاج وغنحتفظ به في الثلاجة إن شاء الله. هنايا غنقوم بتحضير واحد السلطة ساهلة وسريعة. عندي نصف حبة ديال الخس قطعته مربعات صغيرة،
جوج حبات ديال الطماطم حتى هما قشرتهم حيدت لهم البذور ديالهم قطعتهم قطع صغيرة، وهداك الخس الأحمر اللي شفتوه في الأول حتى هو خديت غير الجزء اللي فيه الوراق ماشي الجزء اللي لتحت لأنه كيكون شوية مر. قطعته أيضًا رقيق رقيق وضفته لهاد السلطة هادي، وأيضًا ربع حبة ديال البصل صغيرة الحجم، وغنضيف هاديك الصلصة اللي حضرناها مع بعضياتنا تقريبًا 3 ديال المعالق كبار، وغنخلّط مزيان. وهذه هي السلطة اللي حضرت اليوم. ممكن تعملوا فيها أيضًا الصلصة اللي عملناها بالبالساميك، كتجي هي شوية حلوة لأن عملنا فيها العسل، كتجي أيضًا لذيذة هنايا. هنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما قشرت الدنجال والفلفلة وحيدت لهم الزريعة وأيضًا هذيك الجلدة البيضا اللي كتكون داخل، غنقوم بالتقطيع ديالهم قطع صغيرة دغيا كيتقطعوا. هذاك الدنجال دغيا كيتقطع، غير هو كنقوموا بهاد العملية باش نتأكدوا أنه غادي يذوب منين غادي يطيب. أيضًا الفلفل حتى هو كنقطعوه مربعات، يعني كنقطعوه بالطول ونعاودو نقطعوه مربعات صغيرة. وغادي نضيفو لواحد المقلة، غادي نضيف تقريبًا 2 معالق ديال القزبور المعدنوس مقطعين هكذا قطع صغيرة جدًا. غادي نحك تقريبًا 3 ديال الفصوص ديال الثوم فوق هاد الفلفل والدنجال المشوي. غادي نضيف أيضًا تقريبًا 3 ديال المعالق ديال زيت الزيتون، ممكن تزيدوا أو تنقصوا على حسب الرغبة ديالكم. غنضيف طبعًا الملح اللي هي تقريبًا نصف ملعقة صغيرة، غنضيف ربع ملعقة ديال الكمون، وشوية ديال الفلفل المجروش اللي هو حار شوية، ممكن تستعملوا السودانية اللي كتكون مدقوقة. غنضيف شوية د الفلفل الأسود تقريبًا ربع ملعقة صغيرة، والتحميرة أو البابريكا تقريبًا 2 معالق صغار باش تعطينا هداك اللون الجميل. هنايا كنت غادي نطيب غير هاد العناصر هادي، وقررت أنني نضيف واحد الحبة ديال الطماطم، فغادي نقشرها نحيد لها البذور ديالها ونقطعها قطع صغيرة، وغادي نزيدها لهاد الدنجال والفلفلة. كنعتذر على النوع الكاليتي أو الجودة ديال التصوير، هنايا كنصور في الليل فالضو يعني مرة مزيان مرة ماشي مزيان. هنايا غنقوم بوضع السلطة ديال السلطة الطازجة اللي حضرناها. غنوضع قطع ديال الخس في الطبسيل، طبعا غسلتهم مزيان ونشفتهم، ضروري ما نشفوهم من الماء. وغادي نوضع فوق الخس السلطة اللي حضرنا اللي هي الطماطم الخس الخس الأحمر وأيضا البصل والصلصة اللي حضرناها في أول الفيديو. غنوضع شوية ديال الزيتون في هذاك الطبسيل، الزيتون طبعا اللي حضرناه بالشرمولة. أنا كيعجبني الحامض مصيّر فضفت شوية واحد القطعة هكدا قطعتها بالطول وحيدت القلب ديال الحامض. غنوضع هداك الزعلوك اللي وجدناه بالدنجال وبالفلفلة وأيضًا بشوية ديال الطماطم. هنايا البيصلة عملتها في الطاجين وضفت لها شوية ديال التحميرة أو البابريكا، شوية ديال الكمون من الفوق، وغنوضع أيضًا فوق الطابلة شوية ديال الملحة، الكمون والبابريكا اللي بغا يزيد، وغنزينها بشوية ديال زيت الزيتون ضرورية. وضروري ما تقدم هاد البيصلة هادي سخونة، حنا عندنا البرد بزاف، يعني هاد الأكلة هادي كتقدم في أوقات ديال البرد في الصباح بكري خصوصًا، ولكن أنا عملتها في العشا معليش. والإضافة اللي ضفت طبعًا هي الكرومب واللفت، وطبعًا قدّمتها مع الخبز ديال الدار اللي حضرته معاكم في الأسبوع اللي فات والشاي أو أتاي المغربي. بغيت غير نضيف واحد الإضافة بالنسبة للسيدات فاللي هدرت في الأول في الوسط ديال الفيديو اللي ما عندهمش الأطفال وباغيين يولدوا. أنا كنعتذر إلا كنت يعني هذا هو الإحساس ديالي. أي سيدة محرومة الله يرزقها من عنده، الله ييسر لكم الأمور ديالكم، الله يعطيكم اللي كتمناو وييسر لكم اللي فيه الخير. ومن قلبي كندعي معاكم، وكنقول لكم شهية طيبة والله ييسر الأمور ديال الجميع، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.